سلام البنات، صحة فطوركم، ان شاء الله تكونوا كامل بخير. نتوما تشوفوا في la vidéo تاع اليوم، ان شاء الله تكونوا تجوزوا في رمضان بخير. déjà اليوم رانا 5 ايام، الوقت راهو يجري. ان شاء الله ربي يتقبل منا الصيام والقيام. اليوم حبيت نشارك معكم غراتا تقدروا ديروها deuxième plat، سهلة ماهله وكالعادة بنه عالمية. هاي نروحوا نديروها كيف كيف. في قدره نديروا شوية زيت شوية زبدة، نخلوهم يسخنوا مليح، ونحطوا الصدر تاعنا تاع الدجاج، نخلوه يتقلى مليح. خلوه يتقلى مليح parce que راح نسحقوا la sauce هذه من بعد في الكغاتا تاعنا. نقلوه ومن بعد نزيدوا عليه شوية بصل يكون مقطع عشوائيا parce que من بعد او يترحى، مع شوية الثوم، ونخلوهم يتقلاو كيما راكم تشوفوا. خلوهم يتقلاو parce que نسحقوا هذيك البنه في la sauce. مرقت الدجاج تاعي قسمه غطاء. انا كنت نسيت les épices ما درتهمش، درت ملح، شوية زعتره، كركم، زنجبيل وفلفل كحل، وغلقت عليهم وخليتهم يطيبوا. مور ما طاب لي الدجاج تاعي كنت جبدتو فتتو وحطيته على جيه، و la sauce هذيك رحت رحيتها وزدت لها شوية fromage blanc. انا استعملت Tartelisse يجي بزاف بنين، وانا زدت معاه شوية شيدار اختياري كان عندي، زدتو باش يزيدني في البنه تاع la sauce هذه. كملت رحيتو، شوفوا كيفاش يجيكم القوام. ومن بعد في نفس القدرة رحت درت حوالي 2 مغارف زبدة مع 2 مغارف فرينه، وحمستهم مليح مليح حتى تدي لون، وبديت نزيد في la sauce اللي كنا درناها بشوية حتى نتحصل على القوام اللي راني نحوس عليه. ما تزيدوا والو، كلش راهو كاين في la sauce. من جهة واحدة اخرى رحت قليت بطاطا فريت، انا قطعتها فريت كيما تحبوا تقطعوها دوائر ولا كاريات ولا اللي يساعدكم. رحت ن façonner ال gratin تاعي، درت شوية بيشاميل. شوفوا البيشاميل تاعكم ديروها خفيفة ولا ثمثم ديروا الكغاتا تاعكم. انا كنت طولت شوية شدت روحها. درت الطبقة الثانية les frites، زدت درت لها بيشاميل تاعي. شوفوا هذا الكغاتا يجيكم مشمخ هايل بنه وحدها. للامانة هذه الطريقة شفتها عند وحده، انا كنت ندير la sauce في الكغاتا تاعي بصح ما كنتش نخدمها هكا بيشاميل، قلت نجربها اذا عجبتني ن partager ها معاكم. وللامانة جات بزاف بزاف بنينه، نتمنى انكم تجربوها تستمتعوا بها. كملت الكغاتا تاعي درتو يتغراتينا في ال four، وهكا اخرج لي جا بنه خرافية هذه المرة ماشي عالمية. هنا كنت قطعته معاكم باش تشوفوا كيفاش جاكم. اذا درتوا البيشاميل كيما قلت لكم شوية liquide ولا درتوا façonn يتو ال gratin تاعكم ثمثم راح يجيكم مشمخ بزاف هايل. ان شاء الله تجربوا، وما تنساوش تزوروني في انستغرام راني حطيت لكم لهنا. تهلاو في رواحكم، bye.